السلام عليكم اخواني اخواتي. دونك مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي غادي نحاول نكمل فيه لو رودغيسمون اون دوبل الترنونس. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني للماشين كوم سا ديما يوصلكم الجديد de la formation que je lance bien sûr. Donc cette fois-ci je vais utiliser un montage avec 4 diodes. Donc la dernière fois كنا درنا un montage avec 2 diodes. Donc cette fois-ci غادي نحاول ندير un montage avec 4 comme vous pouvez voir ici. Donc عندي une diode D1, une diode D2, une diode D3 et une diode D4. Donc في هاد لي ديود هادو غادي ندوز une tension alternative اللي هي U max sinus oméga T. Donc غادي نحاول ندير لو déphasage égal 0 باش نسهل عليا الكالكول. Donc كيف ما كتشوفوا هنايا D1 et D2 sont des diodes à cathode commun ou D3 ou D4 sont des diodes à anode commun. دونك علاش كتبت هنايا دي 1 و دي 2 و دي 3 و دي 4 باش غنحاول نابليكي لا فورمي لا ريغل اللي هضرت لكم عليها لا ديرنيير فوا. دونك من تيكونوا عندي دي ديود ا كاتود كومون من تتكون لا طونسيون بوزيتيف ولا لا طونسيون لا ديود اللي حداه لا طونسيون الكبيره هو اللي كيدوز. دونك هنايا دو طونسيون دو ديود ا انود كومون اللي حداه لا طونسيون لا بلو نيجاتيف هو اللي كيدوز بيان سور. دونك غادي نبدا. هو نورمالمون رودغيسمون دوبل الترنونس غادي يخرج بحال اللي درنا لا ديرنيير فوا. دونك نفس لي زالور غير انا بغيت باش نوريكم كومون اون ترافاي دون لو كا دو 4 ديود. دونك ici غادي نحاول نرسم اول حاجه نرسم لا طونسيون اي دو تي. دونك سي اون طونسيون كيف قلت alternative donc comme ça. donc انا ما رسمتش مزيان فوالا. دونك بدي مزيان. دونك هنايا U de T وهنايا P وهنايا P وهنا سي اون طونسيون هنا اون فونكسيون بيان سور دو تيتا غندير دي تيتا وهنايا. دونك كيبان عندي بوزيتيف نيجاتيف. دونك من 0 ل بي عندي لا طونسيون I de T عندي لا طونسيون I de T بوزيتيف يعني هنا بلس وهنا موان. دونك من 0 غنحاول ندير لي ديود اللي غيخدموا. دونك من 0 حتى لبي وغنشوف. دونك هنا اي دو تي قلنا هنا بلس وهنا موان يعني بالنسبه لهاد لي دو ديود قلنا اللي حدا لا طونسيون لا بلو بوزيتيف هو اللي يخدم. هذا شاده فيه بلس وهذا شاده فيه موان. دونك دي 1 غيكون باسون دي 1 غيكون باسون. دونك غنجي عاوتاني لهاد جوج. دونك قلنا هنا انود كوما اللي فيه لا طونسيون لا بلو نيجاتيف هو اللي غيخدم. دونك هنا كتبان ليا دي 3 شاده مع البلس و دي 4 شاده مع الموان. دونك غيكون عندي دي 4 و دي 1 هما اللي باسون. دونك نتمنى تكون فهمتوا هاد لا ميثود اللي كندير. دونك هنايا عندي اكاتود كومان. دونك اللي حدا البوزيتيف هو اللي غيخدم. دونك هنا البوزيتيف كاينه حدا دي 1. هادو انود كومان اللي حدا النيجاتيف هو اللي غيخدم. النيجاتيف جات حدا دي 4. Donc les deux diodes, les autres, D2 ou D3, غيكونوا bloqués. Donc diode, une diode, c'est-à-dire ES féminin, donc bloqué. Voilà. Donc comme ça, شنو غيبقى عندي في المونتاج؟ دونك غيبقى عندي غير D1 D1 و D4. Donc le circuit غيكون U D1 R D4 و les autres sont bloqués. Donc غنحاول نحط الواد مايل تاعي. دونك غتولي غندير المايل. دونك غتولي U دونك هاد لا طونسيون الكورون داخل هاد لا طونسيون نازله موان في دي 1 داكوغ. دونك غنمشي في هاد لو سيركوي الكبير موان في وغنعاود نرجع هنايا. دونك عندي الكورون طالع. دونك لا طونسيون نازله موان في دي 4 ايغال ا 0. دونك لي دو ديود سون باسون. دونك هنايا VD1 égale VD4 et حيت خدينا دي ديود بارفي égal 0. دونك غنسامبليفي في هادو الفوق غنسامبليفي. دونك غتبقى ليا U égale à V. دونك هادي الاولى وهاد لي دو طونسيون سون égal à 0. بحال دابا بغيت نخرج لا طونسيون او مومون دو بلوكاج تاع هاد لا ديود غنخدم في هاد المايل هذا. دونك هنا الكورون غيكون طالع لا طونسيون غتكون نازله كومسا. دونك نزيدها حتى هيايا نزيدها. دونك هنايا غادي نحاول نكتب. دونك في غنمشي هكا في موان بلس باردون بلس في دي 2 ياك بلس
VD4 égale 0. Donc هادي غتمشي حيت باسونس. دونك غتبقى لينا VD2 égale à moins V. Donc VD2 égale à moins V égale à moins V ou V égale à U. Voilà. Donc غنخدم في لو كا الثاني. في لو كا الثاني دونك في لو كا الثاني غندير من بي حتى ل 2 بي. دونك من بي حتى ل 2 بي هاد لا طونسيون كتولي نيجاتيف. لا طونسيون كتولي نيجاتيف يعني غنقلب الفلاش تاعها كوم سا. دونك ايسي غتولي عندي U دو تي. دونك هنا غتولي موان وهنا غتولي بلس. فوالا. دونك نحاول باش نبين لكم مزيان. دونك لا U دو تي موان بلس. دونك غيولي عندي فين هما لي ديود. دونك هنايا دي 1 و دي 2 دي 1 و دي 2. دونك اللي حدا البلس هو اللي غيخدم. دونك دي 2 دونك دي 2 غتكون باسونت. دي 4 و دي 3 اللي حداه الموا هو اللي غيخدم. دونك غتخدم ليا دي 3. دونك هاد لا ميثود تتبقى فاسيل وكتعاونكم دغيا تخرجوا لي مونتاج. دونك هنايا غندير هادو باسونت و بيان سور دي 1 و دي 4 غيكونوا بلوكي. دونك نمشي ديريكتومون نكتب لي فورمول لي باردون لوا د مايل. دونك لا غتعطيني نبدا VD2 égale VD3 égale 0. فوالا حيت باسون. دونك غندير لوا د مايل لوا د مايل تاعي غنخدم في هاد باغ اكزومبل غتكون اي. دونك هنايا غنخدم كوم سا. غنحاول نوريكم المونتاج. دونك فوالا. دونك U دو تي غنمشي كوم سا. دونك U دونك U ولا U دو تي دونك اللي بغيتو. دونك U كوم سا. دونك هادي الكورون طالع دونك لا طونسيون نازله. دونك موان VD2 موان V. دونك هنا الكورون طالع دونك هي نازله موان VD3 égale à 0. Voilà. Donc U, on va vérifier, moins V. Donc U. Oui, donc on a نسيت هنا حيت قلبت لا طونسيون خصني ندير موان. دونك هنا موان U. Voilà. moins U. دونك حيت لا طونسيون قلبنا لها الفلاش. دونك موان U. Voilà, moins U plus V, pardon, moins V, moins VD3 égale à 0. Donc, c'est correct. Donc, on dit comme ça. Donc, VD3 ou VD2 passante. Donc, on dit U de T. U, bla ma dire U de T égale. Donc, on va dire l'autre côté restera égal à moins V. Voilà. Donc هادو هما les informations اللي عندي. دونك دابا لا جيت نرسم لالور. دونك لالور غنحاول نرسمها في لوطر كوتي باش تبان لكم. دونك لالور. دونك غنحاول ندير ici. فوالا. دونك غنحاول نرسم V. دونك entre pi par exemple. دونك هنا 2 4 6 2 4 6 دونك 2 بي وهنا 0. دونك لقينا من 0 ل بي لقينا في ايغال ا يو. دونك ها هي يو نفس لا فالور. دونك لقينا في. دونك من بي ل 2 بي لقينا يو ايغال لقينا في ايغال موان يو. اور يو كانت نيجاتيف. يو كاينه تحت. دونك الموان تاعها غيكون الفوق. فوالا. دونك نتوما تحاولوا ترسموا داكشي كوريكت. دونك هنايا عاوتاني غتولي التيرنونس مره في مره يو مره موان يو. مره يو مره موان يو. فوالا. دونك غيولي عندي ان سينيال كوم سا كوم سا. دونك هاد لا فالور ماكس. دونك راه كلهم عندهم نفس لا فالور. بيتيتر انا ما رسمتش كوريكتومون. دونك ايسي راه عندهم نفس لا فالور.
دونك في هاد البلاصه هادي سي U max qui égale à V max. D'accord. Donc voilà داكشي علاش كنقولوا دوبل التيرنونس، حيت كيتعاود كيولي عندي لا بيريود تي، لا بيريود دونك هي بي. فوالا دونك الا بغيت ترسم باغ اكزومبل لا طونسيون VD2 دونك او مومون تاع البلوكاج. هنا فين كاين فرق مع لو كال اللي درنا حنا لا ديرنيير فوا تاع دو ديود. دونك هنايا كاين فرق، كنا في دو ديود دونك انا غنشوفوا شنو غنلقاو. دونك هنا بي، هنايا دو بي. دونك لقينا من زيرو حتى البي، لقينا بان لا طونسيون VD2 ايغال موان في، و في ايغال موان في. دونك ها هي في الموان تاعها غيخرج تحت. دونك غندير باغ اكزومبل ايسي ها الموان تاعها غيخرج تحت. فوالا دونك قلنا من بي ل دو بي الي باسونس دونك سي زيرو. عاوتاني غتكون كوم سا، عاوتاني سي زيرو. في المونتاج اللي فات لقينا بانها تتساوي جوج مرات لا طونسيون في، يعني جاتنا تحت جوج مرات. دونك هنا فين كاين الفرق. دونك غنحسب لا فالور موين تاع في. دونك لا فالور موين تاع في شنو غتساوي؟ هي 1 sur تي لانتيغرال من 0 حتى ل تي. دونك في مع في دو تي. دونك غنحول من لو طون للتيتا، حيت انا كنخدم بتيتا هنا. دونك غتولي هي 1 sur بي، قلت لكم لا بيريود هي بي، لانتيغرال من 0 حتى ل بي، و في هي U. في هي U. دونك غنولي عندي هي U ماكس سينوس تيتا دي تيتا. دونك غتسهل. دونك غنخرج هي U ماكس سور بي، وهنايا لانتيغرال تاع سينوس تيتا هو موان كوسينوس تيتا من 0 حتى ل بي. دونك اللي هي U ماكس سور بي، وهنايا بيان سور غنعوض موان كوسينوس بي بعدا هي موان 1 مع الموان هي 1، وغتعطيني موان كوسينوس بي بلس كوسينوس 0. دونك هنا غتولي بلس كوسينوس 0 اللي هي 1. فوالا دونك غتولي ليا هي جوج مرات U ماكس سور بي. دونك جوج مرات U ماكس سور بي. دونك حتى لهنايا هذا هو المونتاج تاع دوبل التيرنونس. دونك هنا كاين واحد لا رومارك اللي بغيت نديرها. دونك هنا من كندوزو في لا بيريود من بي ل دو بي، دونك هنا لا طونسيون كتولي نيجاتيف. دونك حنا درنا U دو تي، وفي من لا فاز 0 بي، من لا بيريود 0 بي. دونك درنا من 0 بي درنا U دو تي. دونك من بي حتى ل 2 بي خديت لا طونسيون موان U دو تي. دونك كتعرفوا بان في هذا راه لا طونسيون U دو تي راه بحال اللي كنخدم بحال سي اون فيكتور. دونك كنمشي كوم سا، هذه هي U والموان U لو سونس تاع، حيت بزاف غيقولوا علاش قلبنا السينيال، علاش درنا موان. دونك حنا لا طونسيون كناخذوها نيجاتيف. دونك النيجاتيف تاع الU شنو غتولي؟ موان U غيولي الفلاش مقلوب. دونك خاصني ندير U الموان تاعها غيولي الفلاش مقلوب. دونك فوالا U. دونك بحال دابا من A ل B، دونك هي موان U. فوالا دونك U الفيكتور بحال دابا الفيكتور AB هو موان U، يعني موان BA. B بحال اللي غنولي هنا B A. فوالا دونك هادو سي بحال اللي نقولوا سي دي تروك اللي كيكونوا في المات، اللي خدمناهم في المات في الرياضيات. دونك الفيكتور ا بي هو موان الفيكتور بي ا، يعني كنبدا كندير الموان وكنقلب لا ديريكسيون المنحى. فوالا دونك نتمنى تكون هاد لا فيديو حاولت تبسط لكم لو غودريسمون افيك 4 ديود. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، واللي عنده شي كومونتير ولا شي حاجه نزيدي با ا مي ليسي لي رومارك تاعكم، كوم سا نخدم عليهم ونزيد نيفوليي في لي فيديو كو جو لونس. السلام عليكم.